من الجمهور الكريم ومن جمهور التاسعة مساء، ونشكرك مرة اخرى. لا والله ما لا والله لا يا مقداد، والله لا. المواضيع مش لهذا ماتوا الشهداء باش نتحدثوا على الكمية على المباشر. نحن انا عائلتي باش يسبوني، عائلتي مدخل الشهداء، عائلتي باش يسبوني في الدار. لا لطفي قلت لك يزي، انا عائلتي باش يسبوني، عائلتي لا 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 يا ودي لا تنسحب، لا تنسحب. اقعد فرق شوية في الجنون وبعد يا صديقي. يا ولدي يا اخي تعاركنا انا وياك يا صديقي، ارجوك لا تنسحب. برا وعاود تنسحب زاد لطفي معاه. تنسحب. هاي لطفي يزي عاد، يزي يزي. لماذا ينسحب؟ انا بعض امور جدية، انا بعض امور جدية. اقعد يزي يزي، اقعد اقعد. يزي اخر باش ينسحب، ما فما حتى حد اخر باش ينسحب ويزي لطفي يزي.